امبارح واني ماشي بشارع الجوالات والوقت كان قبل العصر بشوية، لا تفهموني غلط، رايح اعبي وحدات واصلح جوالي فيه اعطال فنية. ما بعرف جوالي مليان فيروسات ولا مريض ولا بسيته جنية، وبالمحل في بنتين قاعدات، قلت يلا بحترمهن واستنى شوية. واحدة منهن شايلة كتب وأوراق امتحانات، والثاني شايلة لابتوب وشمسية، واني ذكي وعرفت انهن انسات ومروحات من المدرسة الإعدادية. يتطلعن فيه وكثر النظرات كأنهن بدهن يتعرفن علي. قالت لي أنا شايفك عدة مرات، أنت الشاعر اللي عملت حفلة بالعباسية؟ أنا كشقر. أنت شاعر ذكي وبتكتب وطنيات؟ قلت لها نعم أنا بحب هالوطن وغالي علي. وصرت أحكي معها بالشعر وتحكي لي بالرياضيات وعن الزاوية الحادة والنسبة المئوية. قلت لها أنا ما بفهم بالمربعات ولا المستطيلات. قلت لها أنا ما بفهم بالمربعات ولا المستطيلات، والله ماني حافظ غير الحروف الأبجدية. أي أبجديها؟ لكن هالبنت حلوة ودماتها خفيفات، والله لو شافها قيس بن الملوح كان عارف ليلى العامرية. عامرية. ممكن تعرفي عصمة شم المثلثات؟ قالت اسمي 4 حروف وبقول لك إياه بحزيرية. الحرف الأول والثاني إذا شربت وصرت مع الأموات، وإذا جمعنا الثاني والثالث والرابع موجود بكل حنفية. واني بعرف ان الانسات ذكيات، واني ذكي وقلت لها اسمك سمية. الله يعين الاستاذ اذا بتجوز انسية الرياضيات بمض السهر على نظرية فيثاغورس والجاذبية الارضية. الله يعين الاستاذ اذا بتجوز انسية الرياضيات بمض السهر على نظرية فيثاغورس والجاذبية الارضية. قالت لي انت شاعر ذكي وعندك هوايات وقلبك مليان حب وحنية، بتمنى لك الخير بكل المجالات، وتحياتي لك ولمديرك ولأسرتك المدرسية. رقمك الأرضي قالت خذوه من الاستعلامات، واني بيتي على الطريق العام بالقرية الغربية. أثاريني نايم وبشوف منامات، ما صغرت وقعت على راسي المزهرية. قصيدة على النسوان مع احترام النسوان القاعدات والغايبات واللي من بيت قاعدات. ولك تسلم لي اللي تفهم الكلام عالطاير، كذاب اللي يقول كل النسوان واحد. والله صرت بأمر النسوان حاير، كأني أنا والقدر مع المرأة متواعد. في مرأة بتخليك من الفرح طاير، وفي مرأة صوتها بالبيت تقول راعد، وفي مرأة تصبر على جوزها وتساير، وفي مرأة تعير جوزها بالبخل تقول جاحد. في مرأة فاجرة وأبوها فاجر بدك تصبر عليها وتكون مجاهد. وفي مرأة ما بتعرف الحب ولا المشاعر، ما بتحترمك لو شلتها على الراحات والسواعد. ما بترد عليك إلا بجوز أساور وخاتم مكياج ورموش وحدايد، وبتعمل المكياج وبتركب الأظافر وباروكة بيضة على راسها تقول جاعد. بدها إياك تقول نعم حاضر كأنها عسكر برتبة مساعد. الله يكفيك شر النسوان والضرايب، تمضي الليل كأنك على رجل حجار قاعد. واني على المرأة الصالحة داير، والمرأة الفاجرة ما فيها فوايد. لا تكون على حكم النسوان صابر، خليك رجل وقت الشدايد. ودور على المرأة بنت الناس والأكابر، وعلمها على احترام الوالدة والوالد. لبيك اللهم لبيك يا قادر تعين عبدك على طاعتك وتساعد. امبارح طلعنا رحلة بوادي جليل، والرحلة مختلطة طلاب وطالبات. رايح احكي قصتي للسامعين وبدخل بالموضوع بدون مقدمات. قصة حبي مع البنت نسرين، ونسرين من غير كل البنات. قعدت لوحدي تحت شجرات تين، وقعدت افكر بالماضي والحاضر واللئات. وقلت يا ما قعدوا بمطرحي محبين، ويا ما كتبوا على الشجر ذكريات. وفجأة طلعت صوب اليمين واسمع من ورا الشجرة همسات. سمعت كلمة باجور قلت أهلين، يعني فكرها قد الأجنبيات. قالت I love you يا نور العين، قلت لها واني بحبك وحياة رب الكائنات. واني بعرف انه المرأة معقلين مع احترام النسوان القاعدات. قالت بتحبني قلت يلا بجاملها بكلمتين، مع اني ما بحب المجاملات.
قلت لها حبك بقلبي صار له عامين، وما بعرف ليش قلبي يحبك عن دون كل البنات. قالت إذا بتحبني احلف يمين. قلت لها يا عمر الخير بالجايات. قالت شو حبيت فيه الشعر ولا الخدين؟ ولد سبحان اللي رسم على شفاك البسمات، وشنكلت ايدها بيدي مثل المجانين. قلت عيول ايش لا يشوفنا لا انساك. يا عظيمة خليني اقتل لك. قالت طالما احنا اثنين محبين ولا يهمني الحكي ولا الشائعات. قلت لها بحبك حب مريض السكري للانسولين، وعن حبك رايح اكتب شعر وروايات. بحبك قد ما في جوالات بالصين، وقد ما صنعت اليابان سيارات. بحبك على عدد ايات سورة ياسين، وعلى عدد ايات سورة الصافات. بحبك قد ما في بالدنيا ورود رياحين، وقد ما في بالشوارع مطبات. وقد ما غنت فيروز لوين رايحين، وقد ما كتبت شرطة المرور مخالفات. وقد ما بكرهوا العرب اسحاق راضين، وقد ما في عند العرب بطولات. وقد ما في بالدنيا مساكين، وقد ما في حجار بالاهرامات. وقد ما حجوا الكعبة مسلمين، وقد ما في بامريكا ولايات. وقد ما في بلبنان مطربين، وقد ما في بمصر مطربات. انت احلى من ليلى علوي والهام شاهين، يعني انت رابع المستحيلات. تعالي واعطيني بوسه على الخدين. قالت خايف لا تفوتني المتاهات. وصحيت من نومي قلت اني وين، لقيت حالي واقع عن التخت ومتعطل مخدات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هي حوران، هذه هي حوران التي تنجب الشعراء.